السلام عليكم حبابي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. غير وصلنا لعنابة، bien sûr اول حاجة حبينا نديرو l'anniversaire تاع حفيظة بريكي وتاع سيلين، تبعوا معنا. اي تجري معايا تقول لي واش صرا واش صرا واش صرا. خليني روحي حفيظة، واش صرا؟ مسؤولية جبتكم على راسي. راح نوري لك البيانو. هذه الحكاية. عندك une petite surprise داروها لك العائلة الكريمة، شيء زعما يدير في الجوع. شوكتني. و bien sûr الكيك على شكل قفطان. ميرسي بزاف. Bon anniversaire. ربي يخليك. Merci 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 خويا، يعطيك الصحة. ميرسي، ربي يخليكم. ماشي الله يبارك الله يبارك. قفطان normalement غادي يديروا لها تان بقلاوه تاع الجوز واللوز. الله الله يكفي. شكون جاب لنا هذه؟ هذه Les deux. نهار كامل تهضر على البقلاوه. كاين des mini. او كملها déjà يحيى. هذه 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 مخدومة ب caprice ياك؟ لا لا لا، Nutella noisette، وهذوما spéculoos هذوما عنابه بابا. Pistache. وراي تاع نوتيلا. هذه لا لا. شو ما خلا اسمه. وال poulet. Anniversaire. سنة حلوة يا سيليا، سنة حلوة يا سيليا، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا سيليا. هنايا هنايا. Sorry les collègues.